قبل ما تشوفوا الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة عن طريق الضغط على الزر صابوني وتفعيل الجرس باش توصلوا بالجديد ديال القناة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بتلاميذ السنة الأولى إعدادي. إذا كيف ما اتفقنا أننا نقوم بتصحيح بعض التمارين الخاصة بمادة الرياضيات من كتاب المفيد في الرياضيات. إذا نبداو على بركة الله بالتمرين رقم 10. إذا إكزيرسيس 10 الخاص بالدرس ديال الزوايا، يعني لي تريونغل لي زونغل ولي تريونغل. Alors هنا قالك dans la figure c'est dessous les bisectrices des angles BAC BCA se coupent en I. Donc كما كيف ما كنشوفوا في الشكل لا بيسيكتريس ديال لونغل A هي AI ولا بيسيكتريس ديال لونغل C هي CI، بجوجهم كيتقاطعوا في هذا لو بوين I. Alors السؤال الأول montrer que ABC est un triangle rectangle. بغينا نبينوا بأن هذا ABC مثلث قائم الزاوية اللي غالبا غيكون قائم الزاوية هنا في B. Alors باش يكون واحد المثلث rectangle، يعني pour que ABC soit un triangle rectangle bien il faut posséder deux angles complémentaires، يعني خص يكونوا فيه جوج ديال الزوايا متكاملتان، يعني المجموع ديالهم كيساوي 90 درجة. اذا لوبجيكتيف ديالنا حنا هو اننا نبينوا بان هذا المثلث هذا فيه جوج ديال الزوايا المجموع ديالهم هو 90 درجة. اذا غادي نبداو بالنسبه لاول معطى اللي عندنا، هو ان هاد AI و CI ce sont des bisectrices. اذا قلنا اول حاجه CI، دونك قلنا ولا نبداو ب AI بحال دونك AI c'est une bisectrice. donc et la bisectrice de l'angle de l'angle BAC كيف ما كيبان في الشكل BAC. alors donc إلا كانت هاد AI بيسيكتريس وهنا عندنا 32 دوغري، الو حتى هاد الزاوية هادي غيكون فيها 32 دوغري، لأن كنعرفو بأن لا بيسيكتريس partage l'angle en deux angles adjacents égaux. donc l'angle IAC حتى هي غيكون فيها 32 دوغري. الوغ إلا كان في هاد IAC 30 دوغري، دو هاد لونغل BAC غادي تكون هي 32 زائد 32 دوغري من طبيعة الحال، اللي كتعطينا 64 دوغري. إذا بالنسبة للونغل الأولى اللي هي BAC حنا القياس ديالها فيها 64، دونك حنا تنينا منها. غنشوفو دابا بالنسبة لهاد لونغل سي، يعني خصنا نحسبو لونغل سي شحال فيها. الوغ باش نعرفو هاد لونغل سي غنبداو أولا بالمثلث AIC. دونك on considère le triangle AIC. كنعرفوا بان المجموع ديال زوايا مثلث هو 180 درجة، يعني ACI هاد لونغل ACI الا زدنا عليها لونغل CIA دونك زائد CIA زائد لونغل الثالثة اللي هي EAC دونك زائد EAC بثلاثة بهم تيعطيونا 180 درجة. غادي نعوضو كل وحدة بالقياس ديالها. بالنسبة لهاد ACI مازال ما عندناش القياس ديالها، هو علاش كنبحثو دونك ما نعوضهاش. ولكن بالنسبة ل CIA فيها 135 دوغري 135 دوغري بلس EAC اللي فيها 32 دونك بلس 32 دوغري كيساويو 180 دوغري. الوغ غادي نعوض او غادي نجمع بعدا. دونك ACI غنجمع 135 زائد 32 كتعطي 167 دوغري تساوي 180. دونك ACI فيها 180 غنقصو منها 167 دوغري اللي غتعطينا 13 دوغري. اذا هنا هاد الزاوية هادي فيها 13 دوغري. الوغ حنا باغيين نعرفو الزاوية ACB. اذا هنا لو فيت ان هاد CI حتى هي سي اون بيسيكتريس، اذا هاد لونغل سي غيكون فيها 13 زائد 13 اللي هي 26. دونك نكتبو هاد الفكرة هادي. الوغ on a aussi ولا puisque CI دونك هنا معقوفة يعني حيت سي اون demi droite. donc puisque CI est une bisectrice de
l'angle est une bisectrice de l'angle ACB d'où هاد l'angle ACB غادي تكون فيها 13 زائد 13 اللي كتعطينا 26 دوغري. 26 دوغري. الوغ ها هي لونغل الثانيه اللي تنهضروا عليها سي بي فيها 26. الوغ هنا غادي نجيو نحسبوا. دونك بالنسبه لهاد الزاويه ها هي حسبناها هنا عندنا فيها 64 وبالنسبه للزاويه سي بي هذه كلها عندنا فيها 26. دونك هنا 26 وهنا 64. بطبيعه الحال الا جمعنا 64 زائد 26 كتعطينا 90 درجه، يعني هادو دو زونغل كومبليمونتير. الوغ نكتبوها عندنا. دونك on remarque que نكتبوها بواحد اللون اخر. on remarque que أن l'angle ACB زائد l'angle الأخرى اللي هي BAC زائد BAC كتساوي لينا 26 زائد 64 اللي هي 90 درجة. هكداك. دونك لو فيت أنهم عطاونا 90 درجة يعني دونك ACB et باش نخدمو بالبروبريتي et BAC sont complémentaires. sont complémentaires. وإلا كان شي مثلث فيه دو زونغل كومبليمونتير فهو تيكون مثلث قائم الزاوية. دونك الخلاصة نديروها بالأحمر. دو لو triangle ABC d'où le triangle ABC est rectangle وفي الرأس B يعني rectangle en B يعني في ديك الزاوية اللي ما عندناش القياس ديالها. يعني هنا كنهضروا على الزاوية C وهنا الزاوية A. الزاوية اللي بقات هي B دونك هي اللي كيكون المثلث قائم الزاوية فيها. إذا فعلا كما تيبان في الشكل فهو مثلث قائم الزاوية في B. المهم الفكرة باختصار كانت هو أننا نحسبوا الزاوية A والزاوية C ونجمعوهم خصنا نلقاوهم كيساويو 90 درجة. الوغ إلا كانوا هاد الجوج فيهم 90 درجة يعني حتى هاد الزاوية راه فيها 90 لأن مجموع زوايا المثلث هو 180 وبالتالي هذا المثلث سيكون قائم الزاوية. إذا نجو الآن للسؤال الثاني. قالك كالكولي لا ميزور دو لونغل أ بي إي. يعني بغينا أ بي إي هاد لونغل هادي شحال فيها. هاد أ بي إي القياس ديالها شحال. الوغ هنا عندنا ايه هي لانترسيكسيون ديال هاد لي دو بيسيكتريس اللي هما ا اي و سي اي. دونك هاد اي سي ان بوين ou bien c'est le centre de cercle inscrit dans le triangle ABC. دونك نكتبوها هادي بعدا. دونك ننطلقوا من هاد المعطى اللي عندنا. الوغ on a les bisectrices AI. Donc AI et CI sous-coupe en I. Sous-coupe en I. Alors هاد I هذا. Alors I est le centre de cercle inscrit dans le triangle ABC. Alors حتى هاد لا بيسيكتريس لو فيت انها كدوز حتى هي من اي اولا هاد لا دومي دغوات بما انها كدوز من اي دونك حتى هي سي اون بيسيكتريس دو بي اي اي aussi une bisectrice. بطبيعة الحال دو لونغل ABC. وإلا كانت بي اي سي اون بيسيكتريس ديال لونغل ABC يعني أنها غادي تبارطاجي لينا هاد لونغل ABC لدو زونغل ادجاسون ايغو. ولو فيت ان المثلث قائم الزاويه في بي يعني هاد لونغل فيها 90 درجه اذا هاد ا بي اي غادي تقسم على جوج وغتكون فيها 45 يعني دونك
دونك لونغل ا بي اي اللي باغيين حنايا ا بي اي غادي تساوي لينا ا بي سي على جوج، ا بي سي مقسومة على جوج اللي هي 90 على جوج اللي هي 45 درجة. إذا القياس ديال هاد الزاوية ا بي اي هي 45 درجة. وهكذا كنساليو هاد التمرين رقم 10. إذا إلى اللقاء في التمرين الموالي إن شاء الله.